اش هادشي يا صاحبي كمال اللي وقع ليكم؟ اباينه شي عين طردقات فيكم. وبيني وبينك كيقول لك لا وقعت شي حاجة في العرس بحال هكا كيكون زواج ما هواش. واه هادشي. اودي يا خويا ابو شعيب، انا بالي غير مع الوليدة دخلوها لداخل، ما عرفتش وقع ليها. واجي نقول لك اخويا كمال غير بيني وبينك، كيقول لك الا هربت الذبيحة ديال في العرس كتكون المراة ما مزياناش. هرب هرب اخويا قبل ما دير بحالي انا وحلت. وبيني وبينك لا يمشي يسمعنا شي حد ويجي تاني اش يتفاك معايا. اودي يا خويا ابو شعيب، اش غادي نقول لك، انا كاع ما كندي في هاد الخرافات ولا كاع ما كنطيقهم، اما هاد الضربة راه كان كتب ليها الله الضرب، غير هادشي جا مصادف وصافي، ماشي غير خرافات وخزعبلات. اودي يا خويا كمال، كيفاش هادي ما يوقع ليها والو، والعجل قال لك غير كيقيسك بفرق ديال رجلو كتمشي فيها. اقول لي يا بعدا فين جات الضربة؟ نتوما كسرتوها غوت، ما عرفنا كاع فين ضربها. طلب الله لا تكون مهرسه ولا واقع عليها شي حاجة. واه ضربة العجل راه صعيبة وصعيبه بزاف. اودي والله ما نعرف، كنت جالسة انا وياها كنهضر، ابان ليها العجل مسيب، جالسة تقول لي قيد قيد قيد. ايوا انا جيت نتلفت لقيتها مغطى حداه، والله ما عرفت كيف دار ليها ولا اش وقع ليها. اودي العجل واش معاه قيد قيد وتبارك الله كبير. ايوا نطلب الله ما يوقع لها حتى شي حاجة. اودي على مسعوده مسكينه، واش مع العجل قيد قيد ولا؟ انا ونعاود لك على المغامرات ديالي ملي كنت صغير. زعما كنت باغي نحلب واحد البقرة، واه ضربتني بالفرقشه والله لا ما عرفتش 3 شهور وانا معلق رجلي بالقبص. والله لا فصلت لي رجلي. واه والله لا يا خويا ابو شعيب، خايف غير تهرس، اشكون اللي غادي يقابلها؟ والله الا راني خايف من هاد الشي بزاف. اودي يا كمال، لا جات غير في الهرس راه حالو ساهل، تهرس وتجبر. اطلب الله لا يدي الامانة مول الامانة امانته. واه الدعوة شكون اللي غادي يقابلها؟ ياك عندك 2 عريسات اش جالسات يديروا؟ واه نرجس بنطي هكا تباني ليا وجهك صفر، ياك لاباس؟ اودي يا ماما ما كاين ما لاباس، ما شفتيش خالتي مسعوده ضربها العجل وهرب؟ ويلا استغفر الله العلي العظيم. اقول ليا هاكي دايرة كبقات مسعوده والعجل واش قبضوه ولا هرب؟ يا ميمتي واه يا ميمتي، اش هاد الشوهه اللي وقعت؟ اودي يا ماما، شكون اللي غادي يقد على داك العجل؟ راه هو يجري وهما موراه، ما خطا الا ضربوه بالسلاح. عاودي يا عمتي، خلينا من داك العجل. اقول لي يا بعض المرأة فينا هي، واش دخلوها ولا باقي؟ اكي بقات. اواه واها ماما راه دخلوها، راها في الصالة. اشوف يا بنتي نرجس، دخلت عليك بالله ونبي رسول الله، اختك بغيتها ما تسيقش الخبار، واه ما تخلي حتى شي وحده تقرب حداها، اصيري جلسك حداها، ما خليهاش تسيق الخبار بنتي، تنشوفو كيفاش نديرو في هاد الجرة. يا ويلي على ماما كتفكر في سعيدة، اسيري شوفي المراة واش ميته ولا حيه. الله يا ربي، الله على عين صابت بنيتي، نهار عرسها هرب ليها عجلها، اشحال وهي توجد في العرس وفرحانه، الا مشات تساقط الخبار والله الا غادي تعوج ولا تعوق. سيري سيري قابل اختك سيري. السي جلالي غير سمحنا على هاد الشي اللي وقع. والله الا راني حشمان منك، ما عرفت فين ندير وجهي. ما تهزش الهم، راني وصيت بوشعيب يمشي يجيب واحد جوج حواله باش نقضيو الغرض. والله الا غير سمحوا لينا والله العظيم. اش كتقول ولدي كمال؟ حنا الهم ديالنا يمك تكون لاباس عليها حتى شي حاجة وتنوض بخير وعلى خير، اما داكشي ديال الماكلة ما تهزش ليه الهم. واه. والله الا يا با الجلالي راه عارف اللي كاين، عارف ولد الخير والاصل. والله الا راك راجل والنعمة الرجولة. والله الا راني خايف على الوالدة لا تكون هالدقه جابت ليها التمام. راك تعرف مرا كبيرة ومريضه، غير الله يكون من حي. واها ولدي، ضربت العجل واعرة ما كاينش بحالها. واه، ايوا نطلبوا من الله ما يكون عندها باس. ايوا سير سير ولدي ديها للطبيب، ما تبقاش تفرجوا فيها. سير سير ولدي، اعتق امك. اواه واه السي جلالي، راه خاصنا ضروري ندوها للطبيب يشوفها. اواه واه ولدي، سير ديها للطبيب وشوف مالها. ايوا وانت مدير في بالك والو، ان شاء الله غادي يكون غير الخير. اقولي لي يا خالتي يا ابنه، اواش امي غادي تبقى بحال هكا؟ ياك ما ماتت؟ ام الحبيبة لمن خليتيني يا ام الحبيبة؟ افيقي يا ام الحبيبة لمن خليتيني؟ بنتي عايشة على الشيطان، راها غير غايبة، ما وقع لها والو. واش حساب لك ضربة العجل سهلة والله. بنيتي راه درك غادي يجيو يدوها للطبيب، اوا ودق لها شي ليبرا ولا شي حاجة وغادي تفيق وتولي بخير وعلى خير. طلبوا الله ما تكونش عندها شي هرسة في الراس. يا مسعودة يا الحبيبة، وهذا الشي ما تستاهليش. امين امين خالتي يامنة، نطلبوا بالله ما تكونش شي هرسة. ام حبيبة يا ام الحبيبة، اش داك لشي عجل يهرب ولا يجلس؟ هادي ما كنوصيها وهي ما كتسمعش، نفسها حارة. افيقي يا امي فيقي. انتش عايشة، راهم هاكا الامهات، راه ما تبغيش على ولادها. واه وكيف ما قلتي يهرب ولا يدبر راسو، اش داها فيه؟ اواها خالتي يامنة راه قالها ليا كمال، قال ليها ما تمشيش وعيا فيها، ولكن هي خلاته تسهى ومشات ليه. اما تلفت تلقاها مرضوخه مع الارض. ميمتي الحبيبة يا ميمتي الحبيبة، كنتي باغا تفرحي بوليدك حتى جبتيها في راسك. ميمتي الحبيبة يا ميمتي الحبيبة، وكندير بلا بيك. ميمتي الحبيبة فيقي فيقي. عايشة بنتي راه ان شاء الله ما يكون واقع لها والو. غادي ندوها للطبيب، غادي يديروا ليها شي برا وغادي تفيق صحيحه في صحة. ما ديريش في بالك بنتي، ما ديريش في بالك، ما يكون غير الخير. خالتي يامنة قول لهم بعدا يطفيو غير هاد الموسيقى. واش روح طايحة عندهم في الدار وهما مازال جالسين ناشطين عراسهم؟ اش هادشي يا خالتي؟ غير قولي لي اش هادشي. بنتي كيفاش هادي روح طايحة في الدار؟ راه قلت لك ما غادي يكون والو بنيتي، ان شاء الله كاين غير الخير. اش كيفاش غادي نطفي موسيقى؟ زعما راه ما فراس حتى شي واحد. كون ساقوا الخبار الناس كون تجمعوا عليها. حتى صعيدة بنتي راه ما في خبارها والو. واه ان شاء الله ما يكون غير الخير بنتي، ما تخافيش ما تخافيش. يا خالتي يامنة انا ما نسوقيش فيهم يسيقوا الخبر ولا يجلسوا، انا هم الوحيد غير امي تفيق ليا. ميمتي الحبيبة يا ميمتي الحبيبة، وشحال كنتي فرحانة. اكون راك دركا يا راكي واقفة تشطحي وفرحانه مع وليدك. اشي عين طرطقت فيك يا ميمتي الحبيبة. ميمتي الحبيبة غير فيقي يا ميمتي الحبيبة، دوي معايا. يا عايشة بنتي، لا العين ما كايناش، خصوصا حنا دغيا تشد فينا. ما عرفت امتى غادي يجيو الدراري يهزوها، بعدا يضيوها غير يشوفوا مالها. الله الا مصعوبة ما تستاهلهاش مسكينه الزغبيه. احيدي حيدي يا خالتي يامنه نمشي نخرج ليهم. اودي على باردين الدم، امهم جالسة طايحة وهما ما جايبين الدنيا خبار، ما مسوقين ليها كاع. لو كان جاو بحال البنات كون راه هزوها بحال الريشة وداوها جراو بيها عند الطبه. اودي على الدراري اما عندهم قلب. ما تقوليش هكا، ما تقوليش وتشوفي الدراري كي دايرين عليها. والله الا خصوصا كمال ولدي، والله الا وشحال توحد عليها مسكين. ماشي لخاطرهم بنتي، ماشي لخاطرهم. اودي يا خالتي يامنه غير خليني ساكته، غير خليني ساكته. شكون سبب هاد المشاكل كاملة؟ غير كمال. كنت هو جلست مع مراته، كون راهي جالسة مع عروستها. اودي راه ذنوب ديك السيدة راه جالسين كيخرجوا فينا وصافي. ما كاين حتى شي حاجة من غير الذنوب ديال ديك السيدة اللي تعداو عليها. ودي شنو كتقولي يا سعيدة بنتي؟ اش كتقولي؟ اللي جرى لي شي حاجة نقول الذنوب. ما تقوليش هكا بنتي، ما تقوليش هكا. هادشي كتبوا عليها سيدي ربي. اودي يا خالتي يامنه اش غادي نقول لك؟ اعلم الله واش غادي تقعد من هاد البلاصة ولا لا. ميمتي الحبيبة يا ميمتي الحبيبة، ما تهنيتي في صحتك عاد تهني في مرتك. يا ربي تنوضها بخير وعلى خير يا سيدي ربي.